أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم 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 يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أفضل الذكر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلا الله. لا إله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إلا الله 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 إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الله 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 الله
मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाहु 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 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम।